فندق يولاند السياحي، المكان الأنسب لراحتك. مسلسل الطمع. تفضل. قدم صلحنا الملف من المحكمة. بعد الاطلاع إلى الملف المتهم مروان بن عبد الرحمن، حكمت المحكمة على المتهم مروان بن عبد الرحمن بسجن 5 سنوات. السلام عليكم يا مهندس عبد الله. وعليكم السلام يا محامي كذا. بقول لك شوف لي محل ايجار بعمله مكتب محاماه. فين؟ هنا عندنا في المدينة؟ ايوه في المدينه. طيب ولا يهمك يا غالي. السلام عليكم يا محامي فلاح. وعليكم السلام يا مهندس عبد الله. حصلت لك المكان المناسب، تعال اليوم للمدينة. طيب الان واجي لك. كانت أيام حلوة يا صاحبي صح؟ تذكر يا محامي فلاح؟ بعد أنا أطفال كنا نلعب، اليوم ما شاء الله شوف ننجز احنا. والله كانت ايام حلوه والاحلام تحققت بفضل الله ثم بجهود احنا. أيوة والله كانت أيام حلوة. يلا قوم نشوف المحل، لو بقينا نتكلم على الطفوله مش مسلسل لها. والله كلامك صدق، بس تبقى الذكريات والصداقة. كنز يلا كنت تأخر. سمعتوا بعدها؟ السلام عليكم يا عبد الله. وعليكم السلام أخا خالد. كيفك وكيف أبوك؟ الحمد لله كلنا في صحة وعافية. إيش تعمل؟ الحمد لله وجدت عمل في المدينة وفتحت مكتب هندسة زراعية، رئيس وزارة زراعية، وعندي صديق محامي في نفس المكان. هل هذا المحامي يقدر يبيع يشتري بتوكيل؟ بعطيه التلفون وانت كلمه. أخي خالد يشتري يكلمك. هلا دكتور خالد. تستطيع تشتري وتبيع بتوكيل؟ نعم، واي اعمال اخرى استطيع. هذه الإمارة حق أمي والمستوصف حق جدي، ليش يشتي يبيعوها؟ إيش اللي حاصل؟ هلا دكتور خالد، كيف حالك؟ الحمد لله ونشكره. أشتك في موضوع. أمر يا غالي. شفت منشور أرض بيع إمارة ومستوصف،
تابعها لي وشوف كم يستقر سعرها. حاضر حاضر ولا يهمك. يلا. حياك دكتور خالد. هلا فلاح. بكلمك على موضوع أرض العماد. المستوصف استقر سعرها إلى 90 مليون. خلاص بعمل لك توكيل وبرسل لك المبلغ المطلوب، وأنت تعرف الإجراءات الباقية. أكيد ولا يهمك، عارف أمور. وأنا إن شاء الله أكون عندكم خلال الشهرين هذه. إن شاء الله إن شاء الله. يلا خاطرك. الحمد لله على السلامة يا ابني. الله يسلمك ويحفظك يا أبا. يا أبا إن شاء الله أكون قد حققت لك أحلامك. الحمد لله يا ابني، والفضل كله يعود لله. بس باقي حاجتين مهمة وأنت تعرفها. أنا أعرف الزوجة إن شاء الله قريب، أما بالنسبة للحج كل شيء جاهز. اعتبر نفسك حاج هذه السنة. الله يحفظك يا ابني ويسعدك. باقي شيء أكلمك عليه بس بعد الغداء إن شاء الله. أنا عارف مش تقول إن أمي أصيب بجلطة وباع كل ما يملك وراح يتعالج الخارج، ولكن بدون فائدة. ولكن يا أبا إن شاء الله بإذن الله بوكل فلاح بنقلها إلى المستشفى حقنا. المستشفى حقنا؟ أيوة يا أبا المستشفى حقنا. مش كان معكم أنتو أمي مستوصف؟ إلا أنا اشتريت هذا المستوصف ووسعنا فيه قليل حتى أصبح مستشفى متواضع. حلو يا ابني، الله يفتح عليك ويزيدك من فضله إن شاء الله. لا تخاف ولا تحزن يا أبا، المستشفى ما زال باسم جدنا. هي يا دكتور خالد. فين؟ دورة شوف ما اشتريناه لك وقد نسلمك حقك مرة واحدة. يلا يا أبا استأذنك، بروح مع فلاح ما يعمل ضروري. على إذن معاك يا ابني، الله يوفقك. عمي فلاح تكلف مني اذهاب الى الام عبد الرحمن واخبرها انك مكلف من فاعل خير ونقلها الى المستشفى، ولكن لا تجيب لها اي سير عني وعن ابي. ان شاء الله دكتور خالد. تفضل. السلام عليكم يا حاج. أنا فلاح. من فلاح؟ مرسل من فاعل خير. ما يشتبه على الخير، يشتي ينقل لك للمستشفى ويعالجك على حسابه. وهل في هذا الزمن تفعل الخير؟ فندق يولاند السياحي، غرف وأجنحة راقية وبأسعار مناسبة وخدمات راقية وشبكة متوفرة. العنوان: الحديدة، بيت الفقيه، أمام ملعب العدل. للحجز والاستفسار التواصل مع الأرقام التالية: 03 333 999 أو 03 33 3374 أو 03 33 4477. فندق يولاند السياحي، المكان الأنسب لراحتك. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك بالقناة ودعم المقطع بلايك لكي نستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أخوكم أحمد لبن.